تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي شوشبرك حسب المنطقة اللي انتو فيها. فلسطين، الأردن، سوريا أو لبنان، يا بتسميها شوشبرك أو شوشبرك أو شوشبرك أو شوشبرك. بلش أول إشي بالبصل، نمسكه نفرمه. وفي كمان بلاد بسووه الإذن الصغيرة، بس ما تسألونيش وين هاي البلاد، شكلها اختفت. وهون بعد ما تفرم البصل وتحطه بهاي الطريقة الجديدة اللي اخترعناها شكله، تاخذ الزيت الزيتون وتحطه بطنجرة وبتنزل فيه البصل على نار هادية، وتخلي البصل شوية يدبل بس ما يصير بالمرة يعني محمر. نزل فيه ملح، ملح صخري أو ملح بحري، مهم يكون كويس. وزدت اللحمة المفرومة 25% دهن بالطنجرة، وبلش حرك. ونزيد عليها فلفل أسود وشوية بهارات مشكلة أو 7 بهارات حسب البهارات اللي انتم بتحبوها. نفسي شي يوم يحطونا شوية بهارات يشعطونا فيها يا زلمة، ما في، لازم ضلنا أزيدها بعدين. المهم، تمسك المقلاي، زيت زيتون زي دايما صنوبر، حركه لحتى شوية يتحمص بس مش كتير، ما تخليه يكون كتير مسمر. زدته على اللحمة، بلش حرك فيها. يا سلام، شوف كيف بشهي. ولا لسه هلا هيك الواحد خرج ياكله مع منسف ولا شي. بمزح معكم، منسف بعدين بيجي. بعدين ملح كمان مرة، شوية طحين. لاحظ المعالق كيف بنغير أشكالهم إحنا كل مرة، ما بنمسك نفس المعلقة كل مرة، شكل المعلقة كبيرة، مطاولة، مدورة، مربعة. بتحط الطحين مع شوية مي، وكمان شوية مي، وكمان شوية مي، يعني قدرها انه بتقدر. زيت زيتون ممتاز زي دائما يا شباب. بدنا ايش؟ رح تطلع شعرة من العجينة. شوف كيف نظفت لك اياها تنظيف مش ضروري، يعني نادي حماتي تساعدنا تنظيف الجاب. نتركها، نحط قماش، بطلنا نستعمل بلاستيك يا شباب، يا اخي في تطور، في تطور. واحنا بس بنغطيها هون مشان ما تنشف، مش مشان نريحها ولا اشي هيك، فطوال بتقدر تشتغل فيها. هاي هون مسكنا دائرة، عملنا مثلثات، هلا بنعمل شكل متطاول. ما بنعرف ليش هيك بنشتغل طبعا، بس بتوقع انه اشي رياضي 100%. هاي عندك هون 4 حبات متطاولة. هلا هون برضو بتحطها مشان ما تنشف، بتمسك كل وحدة فيها وتبلش تكبرها بالمرق. اصغر مرق عندك اياه. المرق اللي بتشوفوه هون هذا طبعا بيكون موجود عند كل ست، اي وحدة عندها اياه، عرفت؟ بعدين بتناولوه من جيل لجيل، من ستها لأمها لأختها لستها لهي، هيك بتناول. بكون عمرها 45 سنة، 45 سنة هاي القطعة. هلا مش اللي مش عم بيفرجوكوا إياه، إنه مش عم نحركه بإيد، حاطين إحنا ماتور. فإذا مفكرين هون في حدا قاعد بيشتغل، لا سيدي، في ماتور مركب على اليمين، بس إحنا ما حابين نبينه مشان إيش نكون زقرتات، إنه إحنا بنسوي بعضلاتنا. بترقه 4 5 مرات، على كل مرة بتنزل قديش الخمل تبعك اللي بدك إياه. بتعمل هالدوائر وتقيم، وتقيم الزيادة. تمسك حبة حبة بأصغر إيد، إذا عندك إيد بيبي بالبيت ما في إشكالية، تخليه يحطه هيك وبتسكره. طبعا ليش بسموه الإذن الصغير؟ طلع عليها زي الإذن الصغير مشان هيك. بتعبي كل وحدة. بحب أحكي لكم، بعد ما عملنا هاي الطبخة انكسرت قطعة من هذا الجهاز. بين ما الوقت اللي انكسرت القطعة وأنا نزلت كانوا طالبين جهاز تاني كامل 100%. أنا مش عارف الحكي هاد. رحت ألم الأغراض أحطها بهاي فلما رحت أحط إشي بسلة إعادة تدوير، وإذا لقيتها هناك محطوطة الجهاز، بقول لهم شو في يا شباب؟ قالوا لي انكسرت قطعة وطلبنا واحدة جديدة. مسكتها بقول لهم انتوا سمعتوا بإشي اسمه قطع غيار؟ رحنا مسكتها بطلع عليها شو القطعة، قلت لهم طيب اعطوني بس شوي. طلعنا على الكمبيوتر، لقينا القطعة، طلبناها ورجعناها. لا وكمان يا حرام، لما انكسرت كان حماي عم بيشتغل، فهو حس بالذنب وراح طلب لهم اياه وهو مدافع حقه.
قلت لهم يا شباب والله قطع الغيار يعني بتوصلنا بتزبطنا ما في إشكالية. بس الحمد لله يعني بالمال ولا بالعيال، وزبطنا الوضع ومشيناها. ويعني بس منيح اني كنت لاقطهم. المهم وين كنا بالطبخ؟ شوية لبن بتصفيه، شوية ملح. شو الاشي اللي حطيناه؟ والله بطلت اعرف شو اللي حطيناه قبل هيك. نشا مش اللي حطيناه، طبعا عارفين شو اللي حطيناه. وشوية مية، كمان شوية مي. يعني لحتى بالاخير ما تقدر تشوف ايش اللي حاطه. بتحركوا كلياته مع بعض. بتجيب هذا الجهاز. يعني ما بنفعش الخلاط الكبير ولا الخلاط الوسط، هلا الخلاط الصغير واليدوي لازم يكون. وبعد ما تخلص من الخلاط اليدوي لسه بايدك بدك تخلطه. هي خبطنا الكمبيوتر معاه. تكمل. بتنزلهم واحدة واحدة. طبعا هذا أحلى إشي في الموضوع. هون قعدت أسأل زوجتي شو عم بتسوي؟ مش مبين شو عم بتسوي، قاعد عم بنزلهم واحدة واحدة. قلت لأنه إيديها مغطيته قد ما هم صغار الحبات. وهون بتسرع فيه. شوف هون، هاي جديدة على الحركة سوتها بالمونتاج. خلطهم كلياتهم. طبعا إذا ضل كمان منه بتقدر تفرزه، فمش مضطر أنت تعمله كلياته بنفس الوقت. هاي ممتاز سويناه. تخليه يطبخ يعني لحتى تشوفه ممتاز. تمسكهم حبة حبة بتذوقه زاكي انطبخ. إذا طبخ ممتاز. تمسك بعدين شوية توم، حطه بشوية زيت، اقليه. بس تخلص زبته كمان مع الششبرك. حركه. النار لسه شغالة ما بنعرف ليش. شوية نعنع ناشف هيك بعطيك طعمة ممتازة وطازة. زدتها عليه. وحركه كمان شوي صغيرة. واتركه لحتى ينهنه. حطه وقدمه وصحتين يا شباب.